اهلا وسهلا حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ بخير وعلى خير. ما عرفتش واش عقلتوا عليا ولا ما عقلتوش عليا. معكم اختكم سليمة بيوتي. القناة اللي كنت كن partager معكم فيها فلوغات، خرجات، يعني هي هذيك فلوغات كنت كن partager معكم فيها الوصفات، الطبخ. المهم كانت قناة متنوعه. دابا اختكم سليمة رجعات ورجعات la chaîne ديالها، بغات تحييها من جديد، وصراحة ما نسيتكمش. كنتمنى نتوما تكونوا ما نسيتونيش وتشجعوني هذه المرة لانني رجعت وراجعه بطاقة ايجابية الحمد لله. وبغيت ن partager معكم كل ما يخص الامور القانونيه، وحتى الا كان هكا شي مواضيع خارج الاطار ماشي مشكل، يعني نشارك معكم اي حاجة كتهمكم بطبيعة الحال وتستافدوا معايا فيها، وحتى انا نتوانس معكم صراحة بالقناه. لان ما نكذبش عليكم، انا الوقيته اللي وقفت la chaîne كانوا مهم ظروف شخصية اللي خلاوني صراحة حبست اليوتيوب، ما بقيتش كنشارك. المهم هذيك المواضيع اخرى، الا بغيتو تعرفوا les détails فين غبرت وعلاش غبرت وشنو السبب وشنو الظروف وشنو كلشي، خليوها ليا في les commentaires في هذا الفيديو هذا، وديك الساعة نجاوبكم على جميع الاسئلة ديالكم. وبطبيعة الحال انا راه الفيديو الاولاني هذا ديالي اللي رجعت به في القناه، وراني غادي نبقى نبان معكم في القناه، ولكن الا شجعتوني نرجع نبان معكم في القناة، الا شجعتوني باش ما نكذبش عليكم. المهم باختصار، رجعت في هاد زعما في اليوتيوب عاوتاني، بغيت ن partager معكم الا عندكم تساؤلات هكا في الاطار القانوني، في كل ما يخص جميع زعما التساؤلات، وبالضبط بالضبط بالضبط في الامور القانونية اللي عندها علاقة بالعقارات. بحكم انا خدمتي كما كنقول لكم دائما مساعدة موثقه، بغيت نشارك معكم الامور هكا. اللي عنده شي سؤال مثلا هذا الشيء ديال السكن الاقتصادي ولا السكن الاجتماعي ولا هذا الشيء ديال الدعم اللي ولا دابا، المهم اي سؤال نناقشوه، اي تساؤل نناقشوه، ون partager معكم زعما اي حاجة اي جواب، يعني في اطار استشارات قانونية. وهذا الشيء اللي كاين، كنتمنى ما تبخلوش عليا بالدعم ديالكم بطبيعة الحال، وترجعوا لي التفاعل ديالي للقناة ديالي، لان القناة ديالي اولا مشى منها الارباح، وقفوهم ليا بطبيعة الحال اليوتيوب. راكم عارفين ملي كيكون القناة توقفات عن النشاط ديالها واحد المدة طويلة، وانا راه وقفت 5 سنين البنات. عرفتي شنو هي 5 سنين؟ يعني راه النشاط ديال القناة صافي وقف، والارباح وقفات، ما بقاش فيها لا ارباح لا حتى شي حاجة. بحال غنعاود نخدم عليها من جديد باش يردوا ليا الارباح ديالي، فهمتوا؟ هذاك الشيء علاش انا بغيتكم تشجعوني بما انني رجعت، وبصراحة غادي تستافدوا معايا هاد المرة بزاف. خليني من داك الشيء اللي كان شحال هادي ديال التخربيق وهذا، صراحة هاد المرة رجعت وغتستافدوا معايا وغتاخذوا معلومات اللي غتفيدكم بزاف، وكيف ما قلت لكم خصوصا في المجال القانوني اللي عنده علاقة بالعقار او لا بالتوثيق، يعني بحكم انني مساعدة موثقة وكندير استشارات قانونية. هذا هو اللي كاين. كنتمنى نكون خفيفة على قلبكم هذه المرة، كنتمنى هذه المرة هذه تشجعوني، كنتمنى هذه المرة هذه يعني تزيدوا بختكم سليمة القدام. وانا راه الاستشارة ديالكم في ايتها حاجة، اي سؤال غنجاوبكم عليه، ما غنبخل عليكم حتى شي حاجة. خاصكم غير نتوما تشجعوني وتقولوا لي سليمة زيدي القدام، حنا معاك وغنشدوا بيديك ونطوروا زعما من هاد القناة هذه. هادشي اللي كاين اخوتي، تهلاو ليا في راسكم وشجعوني. ولا وصلتوا معايا لهنايا في الفيديو ديالي ديروا واحد ال like وخليو لي commentaire وخليو لي في نفس الوقت اي سؤال بغيتوني نجاوبكم عليه. هادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم. معكم اختكم سليمة بيوتي، توحشتكم بزاف وكنتمنى انا تكونوا توحشتوني. هذا هو اللي كاين، تهلاو في راسكم، السلام عليكم.